تقدر تقول له وخر ولا تقدر تقول له. لا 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 لا. راسا اقول له عمي روح هناك ذيك النقطة. لا لا، قلت له. تدخن قدام اللايب. قلت له يعني، قلت له خليك بمكان، اعطيك روبيانات ولا تتحرك من المكان. انت تايرك تو مسوي وضع عندك. شو الشغل يا اخي؟ يا اخي كل ما تجيب واحد من دم وراه بعد. يا عمي انا اقول لك تجيبه بعيد. يلا اجيب اجيب اجيب. ما يروح، اقول ما هو شيء. اجيب اسعد ويانا هم. الله يجيبها من سوريا بربك. بربك يجيب من سوريا. بس مثل هذا الخطاء يجيك من بعيد تقدر تودي وياك عادي. ما تكمل جدارتك خلينا نشوف. قم بدعوة أخرى أو بدع بثك مشترك منظم أحمد. كمل جدارتك. عشان ما يأثر علي بعيد. لا مو هاي، بس عم تطلع وياي بالبث. يلا عادي عادي، وبس خليه يطلع. اشتغل بعد. سعدون العباسي. اشتغل بعد. ايه. عشان جايبيث؟ ايه. عشان ما عجب تاريخ. ايه وما يشوفوك. عشان يقدر شو كتبون دخان. ايه طالع بس قصتك يلا درتاج يلا خلص. انا ما اشوف الجيجارة تأثر على البث. ايه يا هذا أميرة الحب. كان يحكي كنا نرجيلة. دزونا وردات. ها. دزونا. سبينر. لا بدزونا سبينر شو. ايوه. دعوة. ما الدعوة يعني؟ ما أدري، تم إرسال دعوة. يقول بنبث. يقول؟ احنا بس لا يقول لك من ربك من دينك، يقول لك شو سبينر الشوش حبيبي. اي عافية. يقول لك شنو هي الشرك بالدنيا الملذات؟ يقول له والله من نظام الشرك مش خداعة بدي تسوى الدنيا. اي عافية. لا مثلا واحد يفتح بيت، اذا اكو مثلا صيادين مشتركين كذا يسالوك تجاوبهم، اكو ناس مثل مبتدئين، ناس ما عندها خبره، دزونا قلوب الحب كذا. اللي يتعلم الصيد اول بدايه، اللي يتعلم اذا كان تريد مثلا نقول شهربان حتى لو بعض يجي على محمد، ابو محمد ياسين معروف. هذا محمد ما شبه اشكال عنده بطل مال مي، بطل حبل ويطيب هناك شناقيل، واذا روح دور لك اختيه، دور لك ليش المريض زياده شخر. زين سؤال، اذا اخلي شص من هذا مال الجر الكبير العملاق مثل مال ابو محمد، ايه، واخلي بيه دجاجه مال حقل واذبه بهاي النقاط. ديش يعني جر يحب الديش. ديش عرب؟ إيه. لا لا على الابيض. اقول لك على طاري هذا الابيض، تعرف اليوم جيت انا من الصيد ابو الستوته يبيع دجاج. إيه. قلت له بيش دجاج؟ قال خالي الدجاجه ب5.5. قلت له عمي شنو 5.5؟ دعوه فلوس خلي اقول لك. قال اخوي اريد ابيع باقيات عندي 7 دجاجات على 3 يفيدنا. القران الشريف كان اخذهن 7. الله عليك. والله العظيم 7 دجاجات اخذت. تعمل المصرى؟ لا والله بس انا ما اكل دجاج مجمد. شوف ما اعرف حياتي. اي والله. شلونك؟ ناني ولد. الباب الخاص بالدعوة. انا ما اعرف شو. يجي قم بدعوة. دعوة. يقول ابن الذهبية السجل إعجابي بذلتك. ما حد يحكي بس عجابه. ايه بعض الناس. ابن الذهبي والنعم منك، والنعم منك ابن الذهبية. هسه يطلع يوقن واحد. اي يوقن هسه قبل ضيوف من حزين اجانا سجل اعجابه. خابر عجز ذكرت وبطلت. لا بشرفك منور ابو عدنان، على راسي ابن الذهبية تاج راس بدور اروح لك. انا من الذهبية؟ والله ما طبعا جماعتك. لا كيف شخص ليش؟ عادي يروح هذا. يروح. عم يضحك. يقول ما ادري والله. انا وبس. اي. شلون الصيادين؟ اي وين شلون الصيادين؟ اي والله. الله يسلمك. حبيبي الحزين اخويا على راسي والنعم منك. والنعم منك الحزين الطيب. ان شاء الله ايامك مسرات وافراح. اي شلون جماعتنا دولة؟ يعرفوك يعرفوك. منور سلمى. على راسي على راسي والنعم منك. زقرت انا وبس. اقول لك كبرنا قمنا ما نشوف انا وياك. والله العظيم لان اسق واقرا الاسم. مو تركز 40 ساعة المي. اي والله ياثر بالله العظيم. شايف من الدور الرابع بقاع البحر. شيء اسمه تركيز. ايوه مش ما نقدر نصيد دجاج مال المي. اي والله. لا والله يراد لنا، تدري انا وياك اذا طلعنا تقاعد انت طالع تقاعد، بس تعرف اذا انا وياك يعني كبرنا بعد شنو نشتغل؟ منور بعدنا. غالي ابو عمر، شوف الحزين يعرفك اخويا. عافية عافية. على راسي الحزين، والله ما اريد اقول لك الحزين ان شاء الله افراح. يلا الشيخ سرمد والنعم منك. والنعم منك الزقرت انا وبس. نعم منك. هاي يا اخوان. اذا كبرنا انا وياك نقلب الصيد مالنا يصير باسلحه صيد مثلا كسريه. لا لا يصير علمس بعد ما نشوف بعلمس. لا كساري نصيد. الهواي متشي ولنا خامة غراي. لا عافية. لحقنا حاجة عوالك دراجة. اي والله. الله يديم صيدكم. الله يسلمك اخويا، والله عندي علاقة مال السمك على صفحة، لو اعرفك شخصيا ادز لك اياها، اكتب لي اسمك حتى ادز لك. لا لا والله شلون هاي المتابعين بعد الجو يشتعل. انت ليش على مود انت ما مسوي like؟ ايا والزقرت ابضاي والنعم منك معلم. الف عافية. دايما شواد نفسيته طيبة. لو صاحبك هذا اللي وين سمشاتي؟ يعافيك. وين سمشاتي؟ شنو وين سمشاتي؟ مو عيب. ثلاثة قالوا وين سمشاتنا؟ ضحكنا وياك الزقرت، نضحك ما تسوى الدنيا. ضحكنا وياك. اي انضم ابن الذهبية البطل. انا ساعات من الذهبية. كلهم جماعتنا. الرجال يقول لك جاي يضحكون يسولفون شنو شنو. شكرا يا الله. حدا ما انضم الصياد. اي بعد هسه يصعدون، هسه احمد يوبن يصعد. بعد مو هذا احمد يوبن 40 ساعة طبعا هاي ديش مو جاب الحلاوة دي هني ترجع. هاي يوبن مالته؟ لا يا ابو بس راح يشتري. اشو ماكو صيد الايام. والله اليوم كنا ابن الذهبية، اليوم خير من الله طلعنا. ما نمشي. الله يسلمك الاسبرت. ولا بعد ما نكسر. اقول لك ابن الذهبية اليوم احنا صدنا ابو عمر ماطوره عاطل، وديته وصلته، اول ما انزل من الماطر كنت شوال الشارع، وين السمكات مالتنا؟ شو ما جبت حصتنا؟ اي والله بقدر اوزع. ايه خطي ابو عمر يضمها ورا ثوبه حتى ما حد يشوف. انا كلها زعلانة. انه كلها زعلانة. الزمن زعلانة واني. رحم الله والديك الاسقورت. تحياتي من موصل الى اخوتي الغالين ال ديانا، على راسي، على راسي الحزين، على راسي. يمكن هذا محمد صديقي الحزين من الموصل، يا اما يداوم بالموصل. والله لو منا قريب علينا كان راسم قال يلا جيبوا سمشاتي. انا اسمع لا لا ما حد يدعم الناس، والله المتابعين الناس كلهم اخلاق وناس ولد اوادم. خالد الميزان ارسل المشاعر. كنا شوف هاي فلسطينيين، مو قلت لك هاي من تبرعنا دم لفلسطين. شوف شقد فلسطينيين اكو عندي بالبث. نعم. واحب مغامراتكم الحزين على راسي، يقول الحزين يقول انا متابعكم واحب مغامراتكم. اي والله. اكرم الاسمر هلا بيك. ابن الذهبية ويانا على البث طبعا. ما عرفت ابن الذهبية؟ لا والله، بس تعرف شلون؟ خلينا ندعو انضم. ابو جاسم، ابو جاسم، ابو فاطمة، محمد رمضان العلم، انا من المنصوريه، على راسي انت بكل المنصوريه. ابو عدنان انت رجال شجاع، على راسي. ابن الذهبية ان شاء الله انت شجاع على راسي. شقد عمرك؟ سلمى. الله يحييك عدنان. تعرف خالد؟ يعرف. اربع نجوم المجسم 3 4 ساعة منا جوا المجسم. بس break dance بالقبان وهذا ما اعرف، بس بالقبان. لا يا عافية تملك قلب حنين. الله يسلمك تاج راس ابن الذهبية على راسي. احبكم حبايبي. حبايبي. قرايبنا خالد، يعني قرايبنا. ايش قد عمرك سلمت؟ لا بدي يسأل والله انت قدر اعمارنا بعد كبرنا. ابو جاسم، ابو فاطمة التاج، اليوم بطاريك ترى احنا ابو فاطمة، اليوم بطاريك احنا حكينا بطاريك اني وواحد من الحجاج، وهواي حكينا بيك. ابن الذهبية يقول عفوك من ايام القربة، اذا ما طول تعرفني من ايام القربة، يعني انت من شجعان الجيش العراقي، من ابطاله. ابن الذهبية افتخر بيك على راسي والله. من ايام القرمه، شوف تاريخي بايام القرمه. اي بالقران الشريف. هسه ابن الذهبية اللي يعرفني من ايام القرمه خليه يكتب شلون الدنيا العالم كاتلها الجوع وانا اطلع السمك نشوف. ابو فطيم على راسي، انت اخوي تاج راسي. ابو فاطمة انا حزام ظهرك، انا حزام ظهرك ابو فطيم. احبك لو شو تقول علي، احبك مو بيدي. عرفت؟ ابو فاطمة محمد رمضان. والله شنو حبيبي؟ ابن الذهبية هسه يكتب لنا فد شيء. منظم ابو علي فلت ابو علي، بس تقرا الناشي. اذا ابو علي الناشي، ابو علي الناشي من اعلام الفوج. تحكي شلون تمشي؟ اي ما يخالف اخوي، تصير لهم خشبه. انا وياك من تصوبت. شوف ابن الذهبية، اذا تعود تتذكر فشي عن الصيد مالي، او ما نحكي عن الفعاليات العسكرية، بس عن الصيد كنت اصيده انا وانا بالدوام، اكتبه بالتعليق خلي يقراه ابو عمر. انا وياك من تصوبت، هذا واحد من الابطال اللي والله العظيم اشهد بالله فوج مغاور يبيها اسود، يبيها شجعان، فلا جابتهم مرة. ايش مكتوب؟ ثلتين الطق لاهل ديالى والنعم، الحزين على راسي اهل الموصل كلكم. شو الصين لازم؟ هذا عرفته، هذا والله جزبرت انا بس. وين هذا؟ هنا بالمنصور. ابن الذهبية البطل. عذاب شنو؟ يدزون قلوب عمي عالم. وشو؟ ابن الذهبية. شنو يصير بالدوام؟ لا طلع تقاعد. لا صدق. لا شيء. اي والله طلع تقاعد. ايش بيك؟ شنو تقاعد؟ طلع عندنا كليب. بس انا سالت معاه. والله ايش بيك جريحان؟ بالدوام. اي طلعت تقاعد. شو طلعت؟ طلعت صار لي تقريبا 6 اشهر. ما اقول لك راتبي مقطوع. طلعت دوري ما حجزت شيء، نزلت مو دوري. يا معود لا طلعت. مش مكتوب. عدنان بابا جدد لنا شاي بس لا تسوي حلو، باوع بالاستكان اذا اكو قهوة كل استكان يعني نص خاشوقه مال شاي قهوة. هو شيء بالدوام. احكوا لنا على السمك الحزين. ايش نحكي لك؟ اليوم وحده من الفعاليات ابو عمر انهزم من عنده بز، والله العظيم لو واحد غير ابو عمر يمكن سحبه ذبه بالمي. والله راح. والله العظيم هاي اجتماعنا من وراء نسوي مؤامرة خطيرة عليه، لازم باكر نطلع. شلون هذا الشيء اللي اجى ورا السمكة وظل يفتر، طلعته ورجع والنوم انت طلعته، سبحان الله. والله هو نفسه اللي طلعته. هو طبعا طلع بعناده. قال لك انا اللي قال لي. قال شيلني بعناده بعد. انت دفعك بالمي. والله العظيم اذا ما طلع واحد من هذول انا بالفلاح ما اعرف المكان. ابد لا مو على المكان، ابد ما اقول عن الصايد، جا الصايد والله العظيم. بس هذا شلون نقول الزبدة يعني طلع الصورة جت حلو. زين والقران الشريف 50 اسمع اي بالقران الشريف 2 3. اقول لك انا انهزم من عندي يمكن. تذكر انت الصيد واحنا نعبر لك الكل من المي ذاك الصوب. ايوه اي والله. شوف بس اقرا، بس اقرا ايش كاتب ابن الذهبي. يقول لك الكل من المي ذاك الصوت. صحيح، صدقت يا ابو عدنان. والله العظيم هذا ابن الذهبية وياه طبعا مشاركني ويعرف هاي الامور. وين اهل ابن الذهبية؟ ولحد الان ما عرفته لا زغرم بي، بس هذا اكيد من الابطال المخضرمين من فوج مغاور. اي والله، اي والله، هذا ابن الجنوب، هذا التاج. لو قريب علي باكر ادز له سمك والله. اليوم يقول اول السمك خلاص قال عمي اشتري انا عمي لا تحصل على قد. حيا الله ابو عدنان، حياك وتسلم لي يا قلبي. قفلت انا بعد. شنو السالفة؟ ساعة بيش قفلت؟ ما صار لا بعد يطلع الصبح، يطلع الصبح. اصبر اصبر. العصر باكر نروح بغير مكان ذاك. باكر ناخذ منا ترتيباتنا والعصر نروح غالي. اريد اشتغل بهذا الخيط اللي شديته هسه. انا عبد الرحيم بيت الخاص. هذا من اهل السماوه ابن الذهبي. الحزين شلون عرفته؟ يعني ماكو غير ناجح ابو القصيص. لو ناجح لو فهد. بس يمكن ناجح والله. ابو عمر بعد وقت كاتب لك. اليزابيث كاتب لك بعد وقت. والله ابو عمر نعساني والله، نعساني يا اخوي شو اسوي؟ الحزين اذا عرفت ابن الذهبية اكتب لي اسمه، الله عليك. صاحبي بالبث. اثنين عندنا من السماوه. لا والله هم هواي، بس جماعتنا المقربين ناجح ابو علي وفهد ابو دنيا الغالي. بنوت الحلوة. ليش هذا الشيء موج؟ يا ابن الذهبية ذكرني والله بأيام قبل. أبو عمر صافن ما تحكي. وضايع عشيك شنو اليوم هذا؟ والله انت تذكر السمك كنت تخليه لو بالفلين لو اي والله، اي والله اتذكر. يقول تذكر السمك تخليه بالتنكه لو بالفلين. هذا انت وياي بالعساف بالزيدان، منطقة الزيدان ابن الذهبية. شلون؟ والله انا كنت السمك خليه بالتنكه باليد ورا الكشن واجيب البطارية. سبحان الله. بالله العظيم حرب ايران. ايوه. وانا موت نفسي على السمك. اي والله ابن الذهبية كنت اخليه بالتنكه لو بالفلين. اي والله. والرمان شو سيدي. صدق. ها تركمان قزي. هاي بنية كاتبة على اسمها تركمان قزي. مو ابو عمر ما يعرف تركمان خطية. تذكر الزمن كنت قزي يعني بنت التركمان. ايام تعرف التسجيل ما جاب ايش قد وصل؟ 2802 كي. طلبات 2. أنا ما أقول بس هو يقول لك الحزين. مرة صايد سمك صغار ومخليه. يقول مرة صيد السمك صغار علي خالهم من الخوذة. اي والله، اي والله، صدق والله صحيح. بالشوش. بالشص، اي، مو ناعمات، خليتهم بالخوذة. مكان. بالزيدان بابو غريب. اي والله، بس هناك ابو عمر شط مغلف صب. والله العظيم، بس شنو السمك اللي بيه؟ خلي يكون ابن الذهبية يكتب، والله بلايا بلايا بيه. شو يقول هذا الشعب الشريف اللي لانه جاري. ابو عمر، ابو عمر، كل ثنين يسدون السقاطات، المي يقوم يفتر قدامي، والله العظيم كل دبل. لا. بالقران، هسه ابن الذهبي يكون يكتب فد يوم نقوم. وخر المخطط الجاي. ايه، يبعد شيل السمك. فد يوم آمر سري قال لي، قال اليوم عشان يمك دبر نفسك تجيب سمك، هم هناك ما يبيعون سمك ابو عمر. عجب. ما يبيعون، منطقة ريفية. منتهين. ومعتمدين على الحلال. شو اسوي؟ هذه القهوة. مهنة، اي مهنة والله. وياي ولد اسمه حاتم بن الذهبية يعرفه، والله قلت له حاتم ضل بالنقطة، خلي اشوفك، الله يرزقنا واروح اذب شص. مو كنت مثل هسه طماع، كنت اذب شص واحد والله كريم، وبيش بالعجين، ماكو لا روبيان لا مصران. والله ذاب الشص، كان الله يرزقني وحده. رزقني وحده، طلعت كيلوين و800 غرام. شنو، سنتين ولا شنو؟ سنتين، ما اكل عجوه، بس سنتين فقط، سنتين والله، هو بس السمك ياكل عجين. اي، كيلوين و800 غرام. كان يجي صديق اسمه باسم هم من هناك عنده سكله، ممنوع، انا مانع هذا القاطع كله، ما حد يصيد يمي. في قبل ما انا سنتين ما انا زراعي انا ذاك. انا ذكر. اي، الحزين لا تقول انا منو، خلى ابو عدنان هو يعرف انا منو. والله اذا انت ابن السماوه، انت لو فهد لو ناجح، ابن الذهبية انت لو فهد لو ناجح، وانا عندنا لو شهيده وتشيش لو حسين عناد، ما عندنا، هم هذول الاربعة من السماوه فقط. ابو حسن. هذا ابن عمك جبوري، ابو عمر جبوري ابن عمك، اكيد انت تعرفه. اي، هو كتب جبوري يعني معناته يعرفه. هو ما يقول لك انا منين، يبدا انت تعرفه. بيتي. ذكريات حلوة. ابن الذهبية ترى شلعت قلبي، قل لي من انت شوقتني. قل بيني وبينك ذكريات حلوة. والله اذا فهد سالفتك سالفة يا ودني. اكيد مقرب لك هذا. اي طبعا، هذا اخوي، ما طول من فوج مغاور، هذا اخوي وشريان من قلبي. لا يا اخوي، ابن الذهبية تكتب لي منو يوم هو هذا. يرتاج هيك يطلع بالبيت ترتاج. شو صدق انت نعزل، شنو السالفة؟ هسه دبت؟ ايش؟ والله انا عمي دوخني. انا بعدين اخابرك واقول لك انا منو. على راسي ابن الذهبية، على راسي. أخي دايخ، أنا أودي اسمين جديد واثنين يوديني. يا بعد هاي القوطية ما تكذبها، طلعها تقاعد صاير بيها ب10 ملايين أنت عمي. هاي السوداء. هاي اللي انكسرت. الصفرة. الصفرة السوداء ايش بيها؟ صفرة وبيها سوداء، الماكينة صفرة من الناس. ايه. أذبها الله عليك. مو تذبها، مو تذبها، يعني أنت قبل تذبها طلعها تقاعد شوي فترة. لا راح أجيبها وياي، مو خلي بيها حيط نايلون وذاك كتان. يا ما أنت بس باوع هسه هاي السوداء، أنت بس مجرد طلعت بيها هاي السمكة جوا الجسر، فكت فلوسها وفلوس ابوها والمكينه. يا ابو طلع بيها قبل لا اعرفك كم طلع بيها خيم. يا معود بعد شكر. لا اثنين اجيبها ترى شيء، ايش لا تشتغل زين. لا تجيب وتحطب علينا، هي هاي وحده هاي كبيرة العالم جيبها. وهاي. بالكتان. زين هذا صاحبك بيش صيد يمه؟ قلت له عندي. ايش عنده سبنات؟ لا. سالفته قاص. حتى دواء حق بالفلوس، ايش كل دواء عنده؟ ايش عنده؟ حتى بطل مو معلوم ما هذه سبحان بطل بدون مرة. يلا باكر استغله لا. حتى الطعام خلتني. وهاي البطل الصغير هم 3 ايام نقول له. ايش اسمه غير حلو طويل بلاستيك بدي شهور خم. يقول بعدين احنا هذا اخوي، واحد من اخوتي هذا ابن الذهبي. اهلا وسهلا بالاخت مسجاد. ايوه مورثها عمي. واذا ما مورثها تهديد هذا. والله العظيم وقفته. شو يقول؟ بثك مقيد لمدة 10 دقائق في امان الله. لا لا لا. لا مقيد هذا.